السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. المهم هذا الفيديو هذا شوية قديم، ولكن كنت عطلت صراحة باش ندير له مونتاج، وقلت ماشي مشكل خلينا ندير المونتاج ونبارطاجيه مع الناس. المهم هنايا الاخوات، انا كنوريكم البلاصة مع كبرت بلاصة ديال الجريدة، ودرت فيها القرعة، ديك القرعة الخضراء، ودرت حتى القرعة قريعه السفيرات. هذه هي الجريدة ديالتي القديمة اللي كانت بحال هكا، كانت على هذا الشكل كما شفتوا، راه دايرة ال grillage. تما كاين النعناع، داك النعناع درع ليا كان تم، وعقب درع ليا في ديك الجهة اللي من لهيه، ومشى لي حتى جيت البصيله. تما هذوك دايرة المعدنوس، القزبر، الفجل، الباربه. المهم حاولت زعما ندير شي الخضر ثاني منوعة. وضروري كما كتعرفوا ضروري العناية خاصكم تعتنيو ب les plantes مع كينوض داك ال gazon، كينوض الربيع وكي يغبيهم مزيان. المهم ضروري انا هنا كنبقى نقي فيهم، وخاصة نحضي حتى مع الفراخ. من بعد خصني ندير واحد ال grillage من الفوق باش ملي ينوضوا داكشي الفراخ ما ياكلوش ليا القريعه اللي نايضه، وكذلك حتى الزريعه، راه حتى الزريعه راه مشكلة معاهم، راه ما كيخليوهاش ليا. وواحد القضية وقعت ليا، الزريعه اللي كنت غرست ديال القرعة، داك النمل كلاها ليا من الداخل. تنقول او هذه علاش ما ناضتش؟ ملي جيت نبحث يعني حفرت عليها، لقيت كلا ليا فك الزريعه تاعت القرعة وكلا الوسط وخلى غير الغشه ديالها. المهم ما علينا. هنا شوفوا ما شاء الله تبارك الله، هنا داك التوت الازرق يعني هو les blueberries، ما شاء الله راه بدات كدير في ال dessert. غادي نحاول نكبر ليها هذيك البلاصة ديالتها بحال هكاك، نحاول نخلي لها جنابها باش من بعد الا قدرت خصني ندير واحد ال grillage وفي واحد الشبيكه باش نحمي هذيك ال blueberries من الفراخ. المهم انا كنحاول نعطيكم شي هاك وهاك وهاك. و en même temps هنا البنات بغيت نبارطاجي معكم واحد القضية اللي هي زوينة بزاف بالنسبة اي واحد ولا اي وحده بغات دير الجريدة ديالتها وكذلك بغات تداويها بطريقة طبيعية. المهم هنا في امريكا اش غنقول لكم، الحشرات على الجهد وكذلك حتى النمل. هاد الوصفة هذه بالضبط على حسب النمل. تما درت الخرقوم ودرت القرفه، خلطتهم مزيان وكنلوحهم تما كاين في دوك الغيران ديال النمل. Vraiment وصفه واعرة الصراحة، طبيعية. لكن الخرقوم كناكلوه، القرفه كناكلوها، donc ما غاديش نخافوا على صحتنا ولا على وليداتنا ولا شي حاجة هكا. المهم كما كتشوفوا دردرتها في كاع البلايص اللي فيهم النمل. وصفه vraiment واعرة البنات، كنت شفتها اونلاين الصراحة عند واحد السيدة وقلت راسي نجربها وصدقاتها البنات. وفي هاد الرشاشه هادي ديري فيها الحار، يعني ديري غير الماء وال cayenne pepper، هكاك بودره، يعني حار بودره. يعني اللي ما عندوش بغى يدير الفلفله الحارة العادية يقطع طريفات صغار ويرقدها في الماء ويبيتها ليلة كاملة، والغد لي يحيدها يصفيها ويستعمل داك الماء في الرشاشه بحال هكا ويبقى يرش. صافي هذه مزيانه لكل شيء، ماشي غير النمل بوحدو. بحال هكا يبقى يرش. ما بغاش تخدم ليا دابا، ما علينا، خليني نكمل دابا هادشي ديال النمل. اللهم احسن نستعملوا شي حاجة طبيعية في بلاصة ما نبقاو نشريو في داك الكيماويات ونديروهم في الجرده ديالنا. من الاحسن نكبروا هادشي طبيعي، حقاش ملي غناكلو بغينا نستافدوا منو يكون organique، احسن يعني من ما يكون فيه الكيماويات. من بعد ما ساليت مع الجريدة والتنقيه وداك الشيء، دخلت ودرت الغديوه كما كتشوفوا هنايا، دايرة في الكوكوت شوية تاع اللوبيا مع القديد البنات. القديد yes كنت صايبته العام اللي فات بطريقة صحية، وصراحة اول مرة غادي نطيبو اول مرة غادي نطيبو و vraiment جا زوين. ومهم شنو درت هنايا، درت لقمة عادية، راه كلكم كتعرفوا كيفاش ديروا زعما اللوبيا. المهم درت فيها شوية البزار، شوية الخرقوم، شوية البابريكا، شوية الكمون، شوية المليحه، زيت العود، شوية تاع الثومه، شوية تاع البصله هكاك مشلضه مزيان، ودرت شوية الربيع والقديد، وهذا الشيء كامل ان شاء الله غادي يطيب. بالنسبة اللي باغي يدير مطيشه هكاك محكوكه، يمكن لكم زعما ديروها، غير انا ما عنديش، غادي ندير غير واحد شوية تاع tomato paste، وغادي ندير واحد حامضه مصيره. صراحة vraiment كتجي واعرة بالحامضه البنات، جربوها. وهادشي اللي كاين، غادي نسدو عليه دابا. هانتوما كما كتشوفوا راه بدات كطيب، وغادي ان شاء الله نحرك ثاني شوية مزيان، وعاد من بعد غادي نسد عليها وغادي نخليها طيب على خاطرها. البنات بغيت نشارك معكم هاد الطريقة هذه اللي كندير انا ديما. شوفوا البنات، في بلاصة ما نديرو في الفريغو ميكا ديروا الزاج. ها انتم يعني الزاج اللي عندكم. انا كان هاد ديال الزيتون خويتها ودرت فيها القزبر، واللي بغات ديرها غير في هاد السوبيره شفتوا، ولكن سوبيره تكون qualité زوينة. OK، ما كتطرطقوا ما والو الحمد لله. هنا دايرة الحمص مرقداه، ومن بعد شديتو درتو في هاد القرعة هادي، والاخرين درتهم في السوبيرات. ها انتم شفتوا الحمد لله ما كيوقع لهم والو. وقت ما بغيتهم كنجبدو وكندير داك الكاس اللي بغيت في الحريره ولا في الكرعين ولا whatever. وهنا البنات دايرة الخبز، شفتوا دايرة الخبز ودايره ليه هذا ها باش ما كيخليش يقيس البلاستيك. شفتوا ها هو هنا الوسط راه قرب يسالي ليا، شفتوا بحال هكا. هنا الشيارات ودراه هذا ها من التحت ومن الجناب ومن الفوق ما كاين والو، حقاش ما كتوصلوش القفاله، شفتوا كتبقى بعيدة عليه. طريقه زوينة باش كتخزني يعني الخبز والمسائل وما يضركش في الصحة ديالك، حقاش البلاستيك مع البرودة الله يستر كدير واحد التفاعل خيب. سمعوا الفروج راه برا يقوقع. طريقه زوينة هذه البنات وصحية، ماشي بلاستيك الله يستر كتفرز واحد المادة خايبة مع البرودة. ها انتم شفتوا، ها انا جبت من الفريكو غادي نديرو هكا وغنستعمل غير الكاس اللي بغيت صافي. شوفوا تبارك الله اللوبيا بالكديد كيفاش جات، صراحة جات واعرة البنات، وجات لذيذة جدا الصراحة، لذيذة لذيذة بنينه يا البنات، حتى من دراري الصغار حماقوا عليها. دابا غادي نشرب المكملات ديالي، بسم الله. الحمد لله. انا يوميا كناخذ ديال الطاقة وديال stress، وكيقاد الهرمونات ماشي بزاف، ولكن عنده واحد النسبة كيقاد الهرمونات، وهذا على حساب la circulation ديال الدم، الانتفاخ ديال الرجلين، راك عارفين الوقوف في الكوزينة، راكم عارفين ديما الوقوف الرجلين كيولي كيضروك، منهم كيساعدوا la circulation ديال الدم، وبزاف تاع الميزات فيه زوينين داك الفينالي الصراحة. اليومين كناخذو. وصلنا نهاية الفيديو، حاولت نشارك معكم النهار كيفاش داز عندنا هنا في ميريكان. ان شاء الله يا ربي يكون نال الاعجاب ديالكم. يلا خليتكم على خير، ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي. السلام عليكم.